السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاول نخدم معكم exemplaire devoir numéro 2 semestre 1. Alors vous avez ici je crois 4 exercices. L'exercice numéro 1, dans la droite graduée ci-dessous, place les abscisses suivantes. Complète avec, deuxième exercice, complète avec inférieur ou supérieur. Calculez les expressions suivantes. Et on considère la figure suivante, complète avec appartient ou n'appartient pas, et complète par le mot qui convient. Alors on commence. Alors la droite graduée هي هذه. الوحدة باش غادي نحسبو هي OI égale 1 cm. Vous avez, on commence par A. A égale moins 3. دابا من هنا من O هنا هادي هي لوريجين 0. من او لهنا الفوق او اي الفوق كاينين عندنا الاعداد الموجبه، ومن او لهنا لتحت كاينين عندنا الاعداد السالبه، و ا لابسيس ديالها هو موان 3. نبداو ان من ورا 0 هنا عندنا موان 1 موان 2 موان 3. هنا فين غتكون عندي ا لابسيس ديالها موان 3 ب 2.5 I هنا 1 2 3 2.5 هو النص ديال هاد البلاصه B 2.5 C moins 4. alors moins 3 هنا عندكم moins 4. D égale 5,5 D 5,5 2 3 4 5 5,5 هو النص ديال هذا. هنا عندنا 6 هنا 6 وهنا 5 5 يدمي غتكون هنا في الوسط. هنا فين غتكون عندي بوين تي لي لابسيس ديالها هو 5,5 والنقطة الأخيرة هي او لي لابسيس ديالها هو موان 1. ها هو 0 وهي موان 1 point E. Complète avec inférieur à ou supérieur à. alors 35 moins 2,5. كنت ديجا قلت لكم في واحد الفيديو انهم الا بغيتو تقارنوا الاعداد الموجبه مع السالبه فدائما الاعداد الموجبه هي اللي كبيره. غير يبان لكم جوج الاعداد تقارنوهم واحد اشارته سالبه والاخر الاشاره ديالو موجبه عرفوا راه هو اللي كبير. يعني دابا 35 supérieur à moins 2,5 moins 2005 et 1. عاود هنا هاد لو نومبر هذا لي نيجاتيف و 1 بوزيتيف، يعني 1 هو لو نومبر supérieur. عندي 3 et 5 هادو sont deux nombres positifs. 3 و 5 الكبير فيهم هو 5. هنا 40 و moins 40 deux nombres opposés عددان متقابلان. الكبير هو 40 لأن الآخر سالبة. هنا عندي عددين سالبين، وفي الأعداد السالبة في المقارنة ديالهم كتكون عكسية بالنسبة للأعداد الموجبة. كيفاش عكسية؟ يعني العدد اللي كيكون عندك كبير بالإشارة الموجبة راه هو اللي كيكون صغير بالإشارة السالبة. دابا إلا اعتبرنا إلا كان عندكم مثلا شي مشكل غتحاولوا مثلا دابا انا عندي هادو مثلا ما عرفتش كيفاش ندير الكالكول، ما عرفتش كيفاش ندير الكومباريزون، غنكتبهم بلا اشاره بلا الاشاره ديال ناقص ونقارن. دابا 2.5 و 2 كل كبير 2.5 هي اللي كبيره، ولكن ملي غندير هنا موا وهنا موا غتولي هذه هي الكبيره. علاش لا جينا نقارنوا ها هو صفر، ديما اللي قريب الصفر هو اللي كبير. ها هي موان 1 هنا وموان 2 هنا وموان 2.5 هنا، يعني شكون اللي قريب لصفر؟ واش موان 2 ولا موان 2.5؟ موان 2 هي اللي قريبه لها، يعني موان 2 هي اللي كبيره. هنا عندنا موان 12 وموان 18. عاود تاني الا كان عندكم مشكل باش تقارنوا عددين سالبين حيدوا الاشاره وقارنوا عادي. الا حيدتوا الاشاره وقارنتوا غادي تقولوا 18 هي اللي كبيره بالاشاره الموجبه،
وبالإشارة السالبة 12 هي اللي كبيرة، لأن 12 هي اللي قريبة لصفر. موان 999 و 0. عاود هاد العدد سالب و 0 هو لوريجين ديال لا droite graduée، غيكون صفر هو اللي عدد اللي كبير. دابا في الكالكول غادي نبدا معكم بهادو اللي سامبل، عاد ندوز لهادو. عندي موان 2 بلس 3 في الكالكول ديال هاد الاعداد. القواعد اللي درتو انني جو غارد لو سين ديال le plus éloigné de 0 et je fais la différence parce qu'on a deux nombres qui ont deux signes différents. فين هو le plus éloigné de 0؟ واش 3 ولا 2؟ الا شفنا اللي بعيد بزاف على صفر هو 3، و3 الاشاره ديالها موجبه. اشني يعني؟ غادي نحتفظ بالاشاره الموجبه وندير الفرق ديال العددين اللي غتعطيني هي 1. عاود هنا عندي لا سوم ديال دو نومبر اللي السين ديالهم سون ديفيرون. هنا اشنو خاصني؟ خاص هاد ناقص ما تبقاش مكتوبه لي هنا على السطر. خاص ديما ملي كنبغي ندير الكالكول خاصني نسامبليفي. بوغ سامبليفي خاص هاد ناقص هادي ما تبقاش. والقاعده اللي درتو الا كان عندكم فرق ديال عددين كنحتفظ بالحد الاول et j'ajoute l'opposé ديال deuxième terme, c'est-à-dire je garde plus 32 et je fais plus l'opposé de 6 هو moins 6. ودابا غيكون عندي عاود مجموع عددين اللي هما اشارتين مختلفتين. je garde le signe de nombre le plus éloigné de 0 اللي هو 32 et je fais la différence. يعني غتكون عندي هي plus 32 moins 6 égale 20 égale à 26. هنا عندي عاود هاد السين هنا ما خاصهاش تبقى. يعني شنو غندير موان 10، نحتفظ بالحد الاول واضيف له مقابل الحد الثاني. يعني جو garde le premier terme et j'ajoute l'opposé ديال deuxième terme plus l'opposé de 5 هو moins 5. l'opposé هو المقابل. Maintenant j'ai la somme de deux nombres qui ont le même signe. ملي كيكون الصوم ديال deux nombres qui ont le même signe je fais quoi? je garde هذاك le signe et je fais la somme des deux. 10 plus 5 égale moins 15. نتمنى هادو يكونوا واضحين. ونبداو دابا ب A. اشنو عندي؟ moins 6 plus 2 moins 4 moins 2,5 plus 3. هنا هاد موان هادي اللي هنا ما خاصهاش تبقى ليا، خاص هادو كاملين نحولهم زائد. علاش؟ دابا خاصنا نديرو هادي كتسمى ليكريتور سامبليفي ديال هاد لابارتي هادي كامله. خاصنا نديرو ليها ليكريتور تكون ساهله عندي باش تجيني ساهل في الحساب. اش غندير؟ هي moins 6 plus 2 plus ملي كندير هنا بلس شنو جاجوت كوا؟ كنقولوا جو غارد هاد لو تيرم و جاجوت لوبوزي ديال 4 اللي هو moins 4. عاود بلس لوبوزي ديال 2,5 اللي هو moins 2,5 plus 3. وباش نكمل السامبليفيكاسيون اش غندير؟ غادي نجمع. دابا شنو عندي هنا؟ عندي moins 6 plus 2 plus moins 4 plus moins 2,5 plus 3. غادي نجمع هادو اللي عندهم سين نيجاتيف بوحدهم واللي عندهم سين بوزيتيف بوحدهم. مني قلنا كيكون عندهم الاشاره السالبه شنو كندير؟ غنحتفظ بالاشاره السالبه ونجمع الاعداد. يعني جو garde سين نيجاتيف جو في 6 plus 4 plus 2,5 plus هادوك اللي بقاو ليا بوزيتيف هي 3 هي 2 plus 3 égale moins 6 plus 4 هي 10 10 plus 2,5 هي 12,5 2 plus 3 هي 5 égale. دابا عاوتاني هنا لا سوم ديال دو نومبر كي اون دو سين ديفيرون. اشنو غندير؟ نحتفظ بالاشاره ديال العدد البعيد على الصفر
اي ندير الفرق ديال العدد، جو في لا ديفيرونس. اللي بعيد هو موان 12، يعني هذيك الاشاره ديال 12.5 هي اللي غنحتفظ بها، وغندير 12.5 وندير نقص منها 5 égal moins 7,5. دابا ندوزو ليكسبرسيون بي. بي شنو عندي فيها؟ moins 7,5 plus 12,3 moins 2,5 plus moins 4. عاوتاني ندير ليكريتور simplifier، غندير moins 7,5 plus 12,3 plus l'opposé ديال 2,5 اللي هو moins 2,5 plus moins 4. ونعاود نديرو كيف درنا في لوبيراسيون الاولى. عندي مجموع ديال 3 ديال الاعداد، ها هو هذا سالب وهذا العدد سالب وهذا العدد سالب، هادو نجمعهم اونصومبل، يعني غندير ايغال وندير موان ونفتح القوس وندير فيه 7.5 نزيد عليها 2.5 ونزيد عليها 4 نسد القوس، عاد ندير زائد 12.3 ونحسب دابا هادو. 7.5 زائد 2.5 هي 10 زائد 4 هي 14، غتعطيني ناقص 14 زائد 12.3 moins 14 plus 12,3. لو بلوز الواني دو زيرو هو 14 والاشاره ديالو سالبه، هي باش غنحتفظ بالاشاره السالبه ونقوم بفرق العددين. 14 ناقص 12.3 غتعطيني موان 1,7. دابا ندوزو ليكسبرسيون سي. moins 9,5 moins 20 plus 3 moins 2. عاود غندير ليكريتور سامبليفي باش ما يبقاش ليا هاد الاشاره السالبه على السطر. اش غندير؟ هي ايغال moins 9,5 plus لوبوزي ديال 20 اللي هو moins 20 plus 3 plus لوبوزي ديال 2 اللي هو moins 2. عندي عاود هنا غيكون عندي لا سوم ديال 3 نومبر نيجاتيف بلس واحد بوزيتيف، غادي نجمع النيجاتيف بوحدهم وعاد نزيد عليهم البوزيتيف، يعني غندير تساوي موان 9,5 بلس 20 بلس 2 زائد هداك العدد الموجب اللي عندي égal 9,5 plus 20 هي 29,5. 29,5 plus 2 هي 31,5 moins 31,5 plus 3. هنا عاود الصوم ديال دو نومبر qui ont deux signes différents غنحتفظ بالاشاره ديال البعد على الصفر ونفرق العددين، يعني موان وندير 31,5 moins 3 égal moins 28,5. هنايا هاد لوبيراسيون هادي عندي فيها غير الجداء بوحدو، moins 2 fois moins 3 fois moins 0,5 fois 2. شنو دابا داكشي اللي قريتو انه الا كان عندكم في الجداء السين نيجاتيف ايتا نومبر امبير، هذاك البرودوي كامل غيكون عندي نيجاتيف. شنو هو الا كان لو نومبر ديال سين نيجاتيف امبير، يعني الا كان عدد الاشارات السالبه عندك في العمليه عدد فردي،
فإن الجداء اللي غيخرج ليك في الأخير غيكون سالب. وإلا كان عندك العدد ديال الإشارة السالبة في العملية عدد زوجي نومبغ بير، الريزولطا النتيجة ديال الجداء غتكون موجبة. دابا انا شحال عندي من إشارة سالبة هنا؟ عندي 1 2 3. 3 سي ان نومبر امبير، سيتادير هاد لو برودوي كامل غيكون الإشارة ديالو سالبة. شنو غادي ندير؟ غندير ايكال وغندير موان حتى يخرج ليا سالب، وغندير 2 fois 3 fois 0,5 fois 2 égale 2 fois 3 6. 6 fois 0,5 3. 3 fois 2 6. يعني يخرج لي هنا moins 6. وهنا هاد الجداء عاود شنو عندي فيها؟ هي واحد سين نيجاتيف، هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. عندي الإشارة دابا غتكون مني عندي جوج سالبة يعني بير، الإشارة تعطيني هي بلوس، وندير 1,5 fois 2 fois 3 fois 5. 1,5 fois 2 3. 3 fois 3 9. 9 fois 5 45. Deuxième dernier exercice, on considère la figure suivante. هي la figure كيفاش عندكم complète avec appartient ou n'appartient pas. F, est-ce que head point F est-ce qu'il appartient à la droite DC؟ فين هي la droite DC؟ هي هذه من لهنا حتى لهنا. والبوان F فين هي؟ ها هي، c'est-à-dire il appartient، كتنتمي ليا للمستقيم دي سي. A ها هي بوان A و دومي دروات اش او. اشنو دومي دروات اش او؟ ها هي اش او. دومي دروات هي راه مسدود من هنا ومفتوح من هاد البلاصه، من هاد البلاصه مفتوح، يعني هنا مازال نقدر نزيد النقاط، ولكن من هاد الجهه ديال اش مسدوده. والبوان اش او البوان ا عندي هنا. واش هاد البوان هادي اسكي لابارتيان او دومي دروات اش او؟ Non, alors, il n'appartient pas. Le point G, est-ce qu'il appartient à la droite EC? هاي la droite EC. هي هادي. point G فين هي؟ هاي البوان G. واش هاد البوان G كاينة في la droite EC؟ oui. يلا نديرو appartient. وعندي البوان F و la droite GB. فين هي la droite GB؟ ها la droite GB، ها G وها بي وها البوان اف. وانا ملي قلت لك لا دغوات يعني مفتوحه، يعني دابا هذه دغوات راه غادي نزيد مازال هنا ونزيد مازال هنا. واخا السميه ديال المستقيم هنا، ولكن المستقيم راه كيبقى طويل، يعني هذا البوان اف il appartient à la droite GB. Maintenant complète complète par le mot qui convient. Le point d'intersection des droites EC et BF est ها هي la droite EC وها la droite BF. اشنو هي point d'intersection؟ point d'intersection هي نقطة التقاطع. نقطة التقاطع هاد المستقيمين هي البوان G. Les droites AE et DF sont فين droite AE؟ ها هي la droite AE وها هي la droite DF. هاد les deux droites كي دايرين؟ ils sont parallèles. Les deux droites sont parallèles. وعندك le point H et فين هي le point H؟ ها هي le point H et du segment AE. Le point H est du segment AE. فين هو السيغمون AE؟ ها هي القطعة AE هي هادي. اشنو عندكم هاد العلامة هادي؟ هاد العلامة شنو كتعني؟ كتعني ان قد هاد البلاصة قد هاد البلاصة، يعني هاد البوان اش شنو كتمثل بالنسبة لهاد القطعة AE؟ القطعة هي السيغمون. شنو كتمثل؟ هي لو
هي لو ميليو اي لو ميليو. وعندكم لي بوين اف جي بي سون دي بوين، فين هي اف وفين هي جي وفين هي بي. ها البوين اف، بوين جي والبوين بي، هاد لي بوين كي دايرين اشنو كينتميو لنفس المستقيم. شنو كيتسموا؟ سو سون دي بوين كي سون alignés، دي بوين alignés مستقيميه. واحد الحاجه اللي ما درت لكم، مثلا الا عندي هنا في هاد البلاصه هادي اونغل دروا، الا عندي هنا اونغل دروا زاويه قائمه، وقلت لك هاد المستقيمين هادو كي دايرين، قلت لك لا droite EA ولا droite AD، اش غنقول؟ ils sont perpendiculaires. perpendiculaires مستقيمان متعامدان. ملي كتكون عندي انغل دروا كنقول sont deux droites qui sont perpendiculaires. ولا بغيتو تخدموا في الفرد ديالكم مزيان، حاولوا راجعوا التمارين اللي كيخدم معكم الاستاذ في القسم، راجعوا القواعد ديالكم، وبالتوفيق للجميع.